إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا نكملوا في لي ريغل ديال لا ديريفاسيون دي فونكسيون. إذا نشوفوا دوطخ ريغل. إذا بقاولناش بزاف في لا ديريفاسيون، بقاو لنا شي 3 ريغل. إذا ضروري ما نشوفوا لي فيديو اللي قبل من هاد لا فيديو باش نقدروا نستمروا نفهموا لي ريغل كاملين ديال لا ديريفاسيون. إذا نهضروا هاد المرة لا ديريفي ديال المقلوب واحد على. إذا كانت عندي واحد على يو إكس، كان عندي الاشتقاق ديال واحد مقسوم على يو اكس، واحد مقسوم على شي حاجه بدلاله اكس. اذا واحد على يو اكس بريم. اذا شنو هي القاعده؟ اذا ايكال ناقص شنو درت هنا؟ درت ناقص، كاين واحد الناقص ديال القاعده، ناقص ديال شي حاجه مقسم على شي حاجه. شنو هي الحاجه الفوقانيه؟ هو هذا المقام يو اكس ندير ليه بريم. اذا يو اكس بريم مقسوم على هذا المقام ندير ليه لو كاري يو اكس او كاري. دابا فوالا لا ريغل. سي اون ريغل هي اسافوار، يعني نضمن غير يعني هذا الاشتقاق ديال مقلوب داله يو اكس. المقلوب ديالها واحد على يو اكس، واحد على شحال دلالة اكس، الاشتقاق ديالها شحال؟ ايكال ناقص كسر تحتاني ندير ليه بريم نقسم على تحتانيات ندير ليه لو كاري. درنا لا ريغل ابليكي. شوفوا ليكزومبل. اذا عندي واحد اول سؤال déterminer la fonction dérivée des fonctions suivantes pour chaque cas. اذا f de x égale 1 sur 2x plus 1. يرانج باغ f prime de x. شحال كتساوي اف بريم دو اكس؟ يعني هذه الاشتقاق ديالها، يعني واحد على 2 اكس زائد واحد بريم. اف لي اكس ندير لها بريم، اف لي اكس ياد ندير لها بريم. إذا شحال كتساوي؟ طبق عليها حتى هي كتكتب على شكل مال. هذه اللي بغيت ندير لها بريم كتكتب على شكل واحد على شي حاجه، واحد على شي حاجه. شنو هي هذه الحاجه؟ 2 اكس بلس 1. إذا ممكن نطبق على هذه القاعده. إذا ايكال 3 ناقص كسر هاد التحتاني بحال اللي كتقول القاعده، التحتاني ندير ليه بريم يعني 2 اكس بلس 1 ندير ليه بريم مقسوم على التحتاني نيت 2 اكس بلس 1 ندير ليه لو كاري ايكال فوالا. اذا خاصني هاد البريم نخدمها ممكن نرجع للسطر كاع باش ما نكلفش راسي كيما مولفين كنخدموا لي فيديو اللي فاتوا. اذا اف بريم دي اكس ياد الحاجه اللي فيها بريم نمشي نخدمها سيباريمون. اون ا كوا شنو هي الحاجه اللي فيها بريم؟ هي 2 اكس بلس 1 بريم ايكال كوا ايكال نفرقوا هذا 2 اكس بريم بلس 1 بريم ايكال 2 اكس بريم. الاشتقاق ديال ا اكس هو ا، الاشتقاق ديال 2 اكس هو 2 بلس الاشتقاق ديال واحد هو 0. الاشتقاق ديال كونستانت اي نول اي 0. alors 2 plus 0 qui est égal à 2. alors quoi? alors دابا ممكن نمشي نعوض f prime de x. f prime de x égal moins كسر الاشتقاق ديال 2 اكس بلس 1 بريم هي درتها سيباريمون شحال عطاتني 2 مقسومه على التحتاني او كاري. اذا 2 اكس بلس 1 او كاري. اذا فوالا سي اف بريم دو اكس. فوالا فيت في نطبق القاعده. ديما ديروا هذه القضيه ديال اذا كانت عندكم اف بريم فيها شي حاجه بدالة بريم، ملي كدير تطبق القاعده كتخرج شي حاجه فيها بريم فيها اشتقاق. كنمشي كنخدمها سيباريمون نرجع للسطر ونخدمها بوحدها ترونكيلمون حتى نخدمها عاد نمشي نعوض بها. اوكي. اذا فوالا اف بريم دو اكس ايكال سا. كي دايره اف بريم دو اكس؟ جوج بوزيتيف 2 اكس بلس 1 لو تو او كاري. شي حاجه لو كاري كي كتكون نتايا بوزيتيف على بوزيتيف سي بوزيتيف افيك لو موان سي نيجاتيف. الوغ اف بريم دو اكس كيفاش دايره؟ elle est négative toujours quel que soit x.
quel que soit x appartient à l'ensemble de définition de la fonction f كيف ما خديتي x من المجموعة التعريفية ديال f f' de x كيفاش دايرة؟ تما f' de x نيجاتيف اوكي نيجاتيف غنشوفوا علاقة ما بين إشارة ديال الدالة المشتقة الإشارة لو سين واش بوزيتيف ولا نيجاتيف الإشارة ديال f' de x والرتابة ديال f de x يعني واش كرواسونت ولا ديكرواسونت غادي نشوفوا بان الا كانت اف بريم بوزيتيف اف راه كرواسونت اذا كانت اف بريم نيجاتيف على مجال فان اف هي ديكرواسونت على ذاك المجال غنشوفوا هاد العلاقات هادشي علاش قلت لكم ديما الداله المشتقه كتبها بواحد الطريقه اللي تقدر تحكم عليها واش هي بوزيتيف ولا نيجاتيف متفقين اذا فوالا سيتي ليكزومبل 1 نشوفوا ليكزومبل 2 إذن voilà. إذن نهضروا على l'exemple 2. f de x égale moins 3 sur x au carré plus x moins 2. إذن f' de x égale يعني الاشتقاق ديال moins 3 sur x au carré plus x moins 2 الاشتقاق ديالها هنا هاد moins 3 ممكن نكتبها على شكل معدل moins 3 sur x au carré plus x plus moins 2 ممكن نكتبها بحال هكا moins 3 fois 1 sur x au carré plus x moins 2 ممكن هاد الداخلاني نكتبو على شكل جداء ناقص 3 مضروبة في 1 على بالعاني باش نبين هذيك 1 على مقلوب 1 على عندي عدد مضروب في شي حاجة بدلالة اكس ممكن هذاك العدد اش نديرو ليه بحال قلت لكم في لي فيديو اللي فاتوا ممكن هذاك العدد نخرجو انا قال كوا موان 3 فوا العدد ممكن يخرج العدد ستابل ممكن يخرج اذا واحد مرتبط بالضرب 1 sur x au carré plus x moins 2 prime العدد خرجتو هادشي علاش فرطت باش نخرجو اذا هذه نطبقوا عليها القاعده واحد على شي حاجه بريم يعني هذه الحاجه التحتانيه نديرو لها بريم ما ننساش الناقص مقسوم على هذه الحاجه التحتانيه نديرو لها لو كاري نطبقوا القاعده هذه القاعده نطبقوا عليها اذا ايكال موان 3 فوا هنا الشقاق ديال هذا المقلوب اذا هي ناقص كسر تحتاني x au carré plus x moins 2 نديرو ليه بريم يعني x au carré plus x moins 2 بريم مقسوم عليه هو نيت ولكن لو كاري نديرو ليه لو كاري اذا x au carré plus x moins 2 au carré هنا طبقت القاعده هذه لا ما نسيتش لو موان ما نسيتش ممكن ندير ايكال هنا موان 3 فوا موان 3 فوا موان اذا الموان مع الموان مشات اذا الموان في الموان ممكن ندير حتى الاقواس هذو ما فيهمش بريم شكون هو اللي فيه البريم غير هذا الداخلاني هو اللي فيه البريم اللي ممكن نشرط موان 3 فوا موان سي بلس 3 الوغ سي 3 فوا داك الفوقاني ندير ليه بريم x au carré plus x moins 2 prime, voilà, sur x au carré plus x moins 2 au carré. Le moins, c'est plus 3. Mais le moins, il y a des effets prime, le moins séparément. Maintenant, on a quoi? X au carré plus x moins 2 prime égale. X au carré prime plus x prime moins 2 prime. باش كل واحد بوحديته هنا اكس او كاري بريم الاس كينزل والاس كيتراجع بواحد اذا جوج غادي تنزل تولي عندي جوج اكس اس جوج ناقص واحد اللي هي واحد زائد الاشتقاق ديال اكس الاشتقاق ديال واحد اكس هذيك ماشي اكس واحد اكس الاشتقاق ديال واحد اكس هي واحد اذا زائد واحد ناقص الاشتقاق ديال جوج هي زيرو اذا جوج اكس واحد هي جوج اكس حيت اكس اس واحد هي اكس زائد واحد
D'abord, on remplace ainsi, on remplace f'. Ainsi, f' de x égale. F' de x égale 3. C'est 3 fois. C'est 2x plus 1 sur x au carré plus x moins 2 aussi. خليوها دايره بحال هكا. خليوها 3 elle est positif حيت ما تبدا بالضرب. Donc 3 positif. X au carré plus x moins 2 le tout au carré. شي حاجه au carré هي positif. إذا شكون هي الحاجه اللي ميمكنليش نحكم على الاشاره ديالها؟ هي 2x plus 1. 2x plus 1. إذا غادي نقولوا بأن الإشارة ديال f' de x تتعلق بإشارة من؟ تتعلق بإشارة dépend du signe de qui؟ تتعلق بإشارة من؟ تتعلق بإشارة 2x plus 1. علاش؟ حيت 3 بوزيتيف x au carré plus x moins 2 au carré حتى هي بوزيتيف. فوالا. هذا l'exemple 2. Voilà. Toujours inventer ou نعاودو l'exercice ou dépose وخذ l'exercice وعاود l'exercice خويا. L'exemple 3. Dernier exemple بالنسبة لنا. بالنسبة لهاد la règle, c'est 4 sur moins 3x à la puissance 4 plus 5x moins 3. Je pense بحال هذا اللي فات. Alors هنا f' de x égale الاشتقاق ديال 4 sur moins 3x à la puissance 4 plus 5x moins 3 prime. الشيء النضوه ديال 4 نضربها النضوه ديال 4 مضروبه في 1 على. يعني بحال عندك 4 مضروبه في 1 على ناقص 3x أس 4 زائد 5x ناقص 3 بخيم. حيت 4 مضروبة في 1 على هي 4 مقسومة على. ممكن هذيك 4 نخرجها على برا. 4 ممكن تخرج على برا تولي عندي 4 مضروب 1 على ناقص 3x أس 4 زائد 5x ناقص 3 بخيم. طبقوا هذه القاعدة اللي عندي. إذا 1 على بخيم 1 على بخيم هي هذا ندير ليه بخيم مقسوم عليه هو نيت ندير له اوكاري ولكن ما ننساش الناقص. إذا إيكال 4 فوا ناقص 3x أس 4 زائد 5x ناقص 3 بخيم مقسوم عليه هو نيت اوكاري. إذا 4 مضروبة في ناقص. فين هذا الناقص؟ بحال غادي تولي عندي ناقص 4. 4 في ناقص هي ناقص 4 مقسوم على ناقص 3x أس 4 زائد 5x ناقص 3 بخيم مقسوم على ناقص 3x أس 4 زائد 5x ناقص 3 أس 2. الحاجة اللي فيها بخيم نمشي نخدموها سيباريمون. إذا أون ناقص 3x أس 4 زائد 5x ناقص 3 بخيم إيكال. ندير كل حاجة بوحدها نصوبها. ناقص 3x أس 4 بخيم زائد 5x زائد 5x بخيم ناقص 3 بخيم. إذا هذه بخيم ناقص 3 مضروبة في شي حاجة بخيم. هاد ناقص 3 ممكن تخرج على برا. إذا تولي عندي ناقص 3 مضروبة x أس 4 زائد الاشتقاق ديال 5x هو 5 ناقص الاشتقاق ديال 3 هو 0. إذا هنا سي موان 3 وهادي نطبقو على البخيم الاشتقاق. إذا موان 3 فوا الاشتقاق ديال x أس 4 الأس كينزل وكينخفض بواحد. إذا 4 غادي تنزل. إذا 4 x أس 3 حيت الأس كينخفض بواحد زائد 5 ناقص 3 في 4 إذا هي ناقص 12
إكس أس 3 زائد 5. إذا حنا درنا هذيك بوحديتها سيباريمون، دابا نمشي نعوض فيها، نعوض اف بريم. Ainsi f prime de x égale c'est moins 4 fois هذه شقيتها اللي هي ناقص 12 x أس 3 زائد 5 وتحتاني عندي ناقص 3 x أس 4 زائد 5 x ناقص 3 أس 2. ثلاث قضايا بحال هكا. وي نفس الشيء غادي نمشيو ندرسو لو سين ديال اف بريم دو اكس من بعد، غادي نستمرو. دابا كنتعلمو غير نديرو الاشتقاق، دالة نعرف نشتقها، نطبق عليها القواعد اللي عندنا، شي كل اللي شفنا في لي فيديو بريسيدون وهاد لا فيديو كذلك. اوكي اذا فوالا هي لا غير انوطي ونعاود نكتب، نعاود نخدم هاد ليكزارسيس باش نميتريزي، باش ندير لا ميتريز ديال هاد لا غير. اذا بون شوس.